على سفينة تايتانيك كان في مرشد سياحي مصري اسمه حماد حسب الله، واتولد سنة 1889. يعني وقت غرق السفينة كان شاب عنده 23 سنة بس. حماد كان شغال مترجم ومرشد سياحي في شركة كبيرة ومعروف، وفي مرة زارت عيلة إنجليزية القاهرة كسياحة اسمها هاربر، وحماد كان هو المرشد والمترجم ليهم، وساعتها خلى رحلتهم مختلفة وممتعة. ولما رجعوا بلدهم حبوا يفرحوه ويفاجئوه، وبعتوا له دعوة يسافر معاهم على أضخم سفينة في العالم وقتها اللي هي RMS تايتانيك. حماد سافر معاهم في الدرجة الأولى، لكن كان دايما لوحده وبعيد عن الحياة الاجتماعية والحفلات، وبيتهرب من أي حد يحاول يتقرب له. ده حتى الركاب وقتها سموه المصري الغامض. في الليلة اللي خبطت فيها تايتانيك للجبل الجليدي، حماد سمع واحد من اللي شغالين على السفينة بيقول إن تايتانيك هتغرق، فجري علشان ينبه عيلة هاربر، وحاولوا يلبسوا لبس كتير علشان البرد، وخدوا كلبهم معاهم وجريوا على قارب نجاة كان مربوط بالسفينة. الحكاية اللي العيلة حكيتها بتقول إن حماد شال الاتنين على كتافه ونزلهم القارب، وبعدها نط هو وقطع الحبل اللي رابط القارب بالسفينة علشان يبعد عن الزحمة والناس المرعوبة اللي كانت بتحاول تنط جوه القارب ويغرقوه. بس اللي عمله هو اللي أنقذ حياتهم. بعد ما حماد نجا من الغرق فضل عايش هناك فترة، وكان بيبعت كروت بريد لأهله في مصر علشان يطمنهم إن هو بخير. مات حماد بعد الحادثة ب 62 سنة، والقصة بتاعته لحد النهاردة لسه عايشة، ولسه عندنا قصص وأفلام وحكايات غايبة عن الناس. لو حبيتوا تسمعوها تابعونا.